لنبدأ من جديد أيها المبرمجون. فكرة برمجية بسيطة، لكن أحببت أن يكون لها درس، هي معرفة آخر خلية موجودة في مجال. إذا طلبنا A1 فإنها تنتقل إلى A6، وإذا طلبنا B1 تبحث إلى آخر خلية وتسجل في A6 أيضا. فإذا لنرى البرمجة الموجودة هنا، تنفيذها عندما نكون محددين أي خلية. تنفيذها أولا تحدد البي، ثم نرى هنا أولا تحدد البي ثم تنتقل إلى الأسفل ثم تأخذ خطوة إلى الأسفل. فإذا هذا هو كل ما يطلب لكي تحديد آخر خلية موجودة في المجال B2. أما البرمجة الأخرى التي أيضا تعالج هذا الموضوع، السطر مختلف يعطي نفس النتيجة. نحدد A2 تنتقل أسفل فتأخذ خطوة إضافية. لنرى البرمجة هنا، إننا سوف نوقف هذه البرمجة. مباشرة انتقلت إلى خلية فارغة منه. فإذا الأسطر برمجية مهمة جدا لنتابع عملنا البرمجي. نلتقي غدا إن شاء الله بفكرة برمجية مفيدة جديدة. شكرا لمتابعتكم.